السلام عليكم، كيف أنتم أيها الأصدقاء؟ والآن نحن في مدرسة. هذه المدرسة مدرسة مشهورة من طلحش ومن نسندي. اسم هذه المدرسة أي في فتة، أي هذه المدرسة مدرسة مشهورة في كل مكان وفي كل حين أيضا في هذه القرية. أي مدير هذه المدرسة مفتي سليمان صاحب، وهو رجل صالح ورجل ماهر ورجل مشهور جدا، وهو عالم كبير وهو أخي الكبير. أنا أحبه كثيرا وأظن هو يحبني كثيرا أيضا. فلهذا هو مدير أي 4 مدارس، وهو يدير كل مدارس أي بالمهارة أيضا. أي في كل مدرسة أي تلاميذ كثير والبنات كثيرا. فلهذا مشارته في هذه القرية في هذه المدينة، ونحن نحبه كثيرا، وهو رجل صالح رجل ماهر ومهارته في كل عمل أيضا، وهو سيد الجميع دائما، وهو يدعو كل إنسان للجميع. فلهذا وأنتم تجيئوا وتزوروا هذه المدرسة إن شاء الله، وتجيئوا هذه المدرسة أيضا. وهو خطيب المسجد دائما، وهو يبين بيانا جميلا بيانا طيبا مباركا فيه، وهو ينصح نصيحة. وماذا نحن هذه النصيحة كلهم أي أجمل جيد ومفيد جدا. فلهذا أنتم تسمعوا أي خطبته، والله سبحانه وتعالى يقبل له ولي أيضا. فلهذا هو يقول لكم أمامكم كلا. نعم. الحمد لله. هذا أخ صغير وماهر جدا، الحمد لله، طيب في جزاك الله خير في الدارين. الحمد لله، جزاك الله. السلام عليكم.